خليه يا اخي، خليه يا اخي، خليه يا اخي، هبشك ذاته زول عيا زيادة يا اخي. ما بيشكي من راسه. شنو؟ بيشكي من راسه. يا اسي الوجع وين؟ بطني. بطنه قال يا اخي. هسه قال راسه. وين الالم؟ في دراعي، في دراعي. اها. هو ما عنده حتة محددة ذاتها يا اخي، زي زول يا اخي انت ما تحدد حتتك المحددة يا اخي. يا كلي. ها؟ يا كلي. قال كله. يا كلي. اها. يا كلي. طيب اسمع، نقوم نشيل نوديه للعنايه ده دكتور اللمين. لا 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 دكتور لا. اها. الزول ده مرضه بلدي. عنده شنو هو؟ يا راسي. جسمه كله؟ هاي بقول مرة بقول راسه، مرة بقول بطنه، مرة بقول عيونه، مرة بقول نخرته، مرة خلاص بقول انا أبغيره. بتبعه بالمهوجني. ها؟ نديه مهوجني. ها؟ ونديه تك ونديه شوربة برسيم. كويس. ونديه نديه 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 ايوه. اول حاجة الزول ده كان سمين زي بلحة الشربوت. يا رجل. والله. نديه برازيلي يقربها. ها؟ وتاني كده داير دراسة يسفها. دراسة؟ يسفها. ده نعمل سفوفة له، سفوفة له. ولا يسف سفوفة له. خلوه لي ان شاء الله. ان شاء الله بكره الصباح تلقوه متعالج. خلاص. هاك يا ابني دي فاتحة خير. شفت انت ده؟ انت ده قدر ما اقول لك اودي للدكتور، دكتور تقول لي يا اخي ما تلكونا، ما تلكونا يا اخي، انا قلت لك الزول ده واثق فيه وضامنه يا اخي، مالك يا اخي؟ المهم الزول ده قاعد معاه 48 ساعة، نشوف الحاصل شنو. كلمتك ما بتسمع كلام كله. الغابات الشجر هذول انت كويس؟ لا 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 كويس الحمد لله وصحة جيدة والله. متأكد؟ انا سقيته لمن نبت كويس زي الحصان. بعدين انتوا وشكم ده ماله شاحب؟ دارين سنة سنة ولا سنة مكة ما عارف. يا زول هوي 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 هوي. طيب القروش القروش. دكتور الخريف بدأ، خل بيجيبك شنو يا جلا؟ والله قلت اجي عليكم قالوا الخرطوم والله الشغل فيه ما بيزرع فوق الظل الضع. ان شاء الله كويسين. طيب يا زول، الزول ده ما قريب، الزول ده ما تغدي غدي. بدي والله اقول لك كلام. والله ثقيح الزول ده غدي. هاي انا الزول ها ما ود عمي براي، ما ود عمكم حتى اكون. هاي انا قريبتنا طلقها، قريبتنا ذاته ما كده طلقها. هاي انا اغدي من وين؟ اغدي من وين؟ قولوا لي ساي اغدي من وين؟ انا العنقريب اللي لي قاعد يطلب شريحة، اغدي من وين؟ شريحة ذاته يا يطلع شريحة. شغال قهيط. غدي انت حسيت ما جيت من برا ما جيت. وعندك عيش ناشف جوا ده اسئلة شنو طلع رمضان؟ زول هو العيش الناشف ده قلت لك 100 مرة ما اتكلم فوقه. خلوه. ان شاء الله طيبين. خلوه. الحمد لله يا الله. الحمد لله. كيف الماحي؟ السفر حار خلاص. ما جبت معاك الزوادة؟ الحمد لله. اها. ايوه. ما جبت معاك لحاف؟ لحاف؟ خالتي هسه ما رسلت لي معاك حاجة؟ رسلت لك سلام الحار. سب. ها جنا وخالتي الريدة كيف انها؟ والله خالتك الريدة بترسل لك السلام الحار الممتن وبتبلغك تحياتها وتحيات الاهل. ما قصرت. ايوه. ولا رسلت له كعك ولا منين؟ والله عندنا كان جات ملاريا بتجيها في الشهر ده. ايش؟ تفضل خذ راحتك، خذ راحتك، خذ راحتك، خذ راحتك. خذ راحتك. لا مرتاح والله، مرتاح كدي. السفر ما حار، السفر حار، خذ راحتك. السفر حار، سافرت وتارك جبت لي عربية صغيرة رقشة. انت طالما مستعجل. ايوه. ومسافر بكره. أيوه. خذ راحتك، خذ راحتك. طالما انت قايم الدغش ومسافر فجر وخذ راحتك. عشان تقوم بدري. انا سوي. على عمي مالكم الشوكة دي؟ دي رجالتكم وأنا كرمكم. أنا كرم. أبوكم كان راجل كريم. أنا والله جيتكم زول كرم وزول ضيافة، لكن كان ده كلامكم عفا عليكم. يا جنا. ما تعصر عليه، ما يا جنا، يا جنا، ما تعصر عليك، ما تعصر. يا جنا. والله الزول ده الحق يرجع بزعلته دي، والله يقول فينا جنس كلام، والله يحل كل يملا فينا. حصلوا. الكلام هي اللي خايفين من فاسو ده. قوم حصلوا. هذا الحصل بشعر هذا الزول ده كان حصلوه داير له ركشه، ولا داير له مواصلات، ولا زول داير له قروش يدفعها فوق تاكسي. زول ده سريع، أذاني زمان بقبض الصفر. هذا واحد تاني كمان، ضيف الا ضيفك قريبك ود عمك ده، انت ما كان تلحق وتبلغ فوق البوليس، يمكن ضربته عربية ولا راقد فوق المستشفى ولا حصل له حادث. امشي. انت يا زول ما نصيح في مخك ده. أكيد. انا اجيب لهم قراش من وين؟ اجيب لهم قروش من وين؟ المواصلات دي ليه القسم ما فيها، ما داير على قروش. الجهد اللي ببذله ده، الطاقة اللي بتنبذل دي بتنبذل ساي ما يوم. الدمغه، وقروش الدمغه. وقروش الدمغه. هاي البعض ما قريبك، انت دار النصيحة ولا الجنبه؟ دار الجنبه. دار النصيحة ولا الجنبه؟ الجنبه. حرم الطاهر ده اقرب زول له. انا ده؟ ايوه. يا اخي البيت كان ماخذها بنت عمنا طلقها ثاني ما ايوه والله كان طلقني الاثنين. ما واقرب لك شيء، خلاص جاي لك. ها ما بوظت اللكره دي، اللكره دي مش تركنا. والطبله ده مش تركنا. ما نسمع الباب ده. تنسوا الطبلة ليه؟ بوظت علينا الزنكيه دي. انا اخل. انا ود عمكم الماحي والضيف الله بيجيكم في دياركم، ما بتكرموني يا ناس. وين كرم البلد؟ أها انا كرمتكم بالخروف ده. او يا ابو خروفك ده ما ياكل علينا الملايات ويشرب الجزير دي، حيرنا فوق ساعة مسكه. دحين الخروف ده ما قال لي باخ الطباخ بتنقل لي وين؟ اللي بيشتري الفحم من الخروف جاء. ها جبت الخروف. العيش والملح والشمار بيشترين من الزيت ده اللي بيجيبه منه. الدق والدقة. هاي باع دي ساي باع دي. والتلج. الصاج انا وياه. هيا انا الماحي والضيف الله، انا بشتري لكم الخروف ده، اشتريته، بجيب لكم فحم، بجيب لكم زيت، بجيب لكم بصل، طباخ، كل اللي علي انا لا. يا لا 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 لا، اوريك انت تجيبه شنو؟ جيب معاك لحافك وسريرك وادفع معانا اللي يا بس. وعالجنا.